غير هذا نعيمه. ايوا بعدا هاد المخوار كنشكر بعدا اختي فاطمة على اللي جاتو ليا وخيطاتو ليا. فاطمة الزهراء محبوبه. شكرا. غنشد لك. زوين، زوينه. حنان اختي جا معاك والله. شوف والله الا المخوار ديال حنان زوين صراحه، والريحه انا اللي وهذه اللي لابسه سميتها؟ شكون انا؟ اختي حفصه، هذا ديال اختي حفصه عطاتو. تنقص فن. الله لا يخطيك، والله الا شكرا. راه شريت لها حتى هي واحد التوبة واني ما تخيطلهاش. ايه، شرينا من اختي هدى وخدمتو الخياط، ولكني مازال. وييه والله العظيم نعيمه. هضري عبري هضري مع المتابعين ديالتي بعدا واحد. السلام عليكم متابعين ديالنا، اليوم فرحانين ناشطين ناشطين، الله يخلي وليداتهم شحال بخاطرو ويقضيها ليه. Yeah. المتتبعين، والله يجيب الحجاج ديالنا بخير وعلى خير. وكلينا وشطحنا الخيورات وشطحنا وردحنا وكل خير لقيناه. واش نقول لكم، الله يجيب لنا الحجاج بخير وعلى خير. الله يخلي لتيتيش بنيتها، والله يخلي لنا محبوبه صغيرهم كبيرهم. وعطانا سيدي ربي الشتاء وديال المتتبعين شوي الخير تبارك الله ديال الصراحة. شوف تبارك الله، شوف الصلاة بخير. الشعير هذا نعيمه. الشعير تبارك الشعير هذا نعيمه. ايوا بعدا هاد المخوار كنشكر بعدا اختي فاطمة بعد جاتو ليا وخيطاتو ليا. فاطمة الزهراء محبوبه. شكرا. زوين زوينة حنان اختي جا معاك والله. شوف والله يا المخوار ديال حنان زوين صراحة، والريحه انا وهذه اللي لابسه سميتها شكون؟ انا اختي حفصة، هذا ديال اختي حفصة عطاتو. ديال الفن. الله لا يخطيك والله الا شكرا. راه شريت لها حتى هي واحد التوبة واني ما تخيطلهاش. ايه شرينا من اختي هدى وخدمتو الخياط، ولكن مازال ما كان عليها الضغط واقيلا حيت لها بزاف التوابل. لا قالت نرجعوا مور العصر ونسينا. انتم ما مشيتوش. وهي اليوم كتحلى سعد اليوم الحد. اليوم الحد. سبحان سعد. لا صايمه. وما كتبش لبسوها مرة أخرى إن شاء الله، راه باقي الحجاج يجيو، باقي الأسبوع، باقي ان شاء الله، باقي التحضيرات، باقي الهدايا، باقي بزاف ما يتشاف. الله يكثر خيرات محبوبه. والله العظيم انا وسبيت الله يكثر حتى خير فاطمة. يعني كتجي كنا فاش كنا تجي لعندنا وتشجعنا ودير الحاجة. عزاز وغاليين نعيمه اختي. الله يجيب لك. والله وغاليين انت البنات عندي عزازي والله العظيم. شوف انا اش غنقول لك، زعما قناتك كتسبق قناتي. الله يجيب لك الرزق. هذا نخطر على عندها تصور صيفط الحال نقول لها ارمي. والله ما عندي شي مشكل ومرحبا. ومرحبا الله يجيب لك. فاطمة السيسيه غنقول لي ما عرفتش. الله يجيب. ايوا حنان شي كلمة، علاش كتسكتي حنان؟ الناس واجي تجلسي معانا ويخليك انا ونحسن شي كلمة. شداتك الكاميرا. عزيزه عليا نعيمه وبناتها. الله يجيب لك الرزق. الله يعمر هذا نعيمه. الله يجيب لك الرزق. واش تعرفوا نعيمه راه ولا جمال راه صاحبي. الله يجيب لك. ايه خدمتو بجوج. وهذا العام اودي يا جمال غادي نجوجو جمال. يا كان غير اودي ما كان غير نيت. مع المدونة. مع المدونة نقولها لكم انا. اكثر نيت تنكملوا اللي عجبوش يديروا. نديروا العادة ديال الصحراوه. داكشي اللي نديروا داكشي اللي وعرفتي العادة ديال الصحراوه خاصنا نحليو الراجل نديو. يديروا الصحراوه اللي غنديروا. صافي العادة اللي ديالنا اللي عندنا واحد لقيتي من العائلة على رقبتي، عندهم واحد العادة ملي كتدخل العروسة كدير اياها، كتدخل العروسة من هنا سبحان الله العظيم. سبحان الله. بحال اختي فين روحنا، اختي روحنا عند خالتي، وهي راه خالتي نيت ولكن خالتي والوالد كاين اللي كيتزوج دخلوا دخل البيت غدوزو مو تحت رجلو. كتجيرو هذيك الروز بحال الطريقة اللي طيب ليهم في الفطور، كديروا هكا كنحطوا العروسة هنا فوق اليد وناكلوا. قالوا لك باش المشاكل ديالهم ديما يكونوا غير هنا غير فوق اليد. سبحان الله. بالنسبة لي انا يعني شوف هي النية كتكون هما يعني ديك النية ديالهم كتكون مصحوبه بواحد النية زوينة، ولكن البدعة ما خداماش. ما خداماش. قالت لك زعما كيديروا على طاعة الله ورسوله. باش حنا دروك منين يكون العريس دروك يخرجوه لبرا وينصروه، يخرجوا له حوايجو كلشي يلبسوهم برا. كلشي يلبسوهم برا معاه كينصروه. دابا شوف لا اخويا حسن، دابا عاد بدا الناس بداو الناس دابا خصني نفرح مزيان ينشط يفوج على راسو. لا دابا بدات كاينه قرايه كاينه فاهم، ديك الساعة ما كانوش الناس فاهمين شي حاجة كيديروها الناس عاوتاني. الحاجة اللي درتها ما عالمش عليها راه لا تذنب عليه، لا تذنب عليه. سوا دابا حنا بحال دابا اللي هذه وصل الفكرة وصافي. انا بالنسبة لي كفكرتي زعما كنبحث وكنسول الفقهاء ولا شي يقول لك ما خدامش بدعة. اللي هما فقهاء تبارك الله وكنستشروا مع ناس عارفين. حيت شوف شنو كيكون كودي البدعة والضلال. داكشي اللي زعما لا شي حاجة ديرها. تيتزوج على سنة الله ورسوله. صافي ما يديرش ديك التقاليد. السلام عليكم. صافي فرح مزيان حتى هو ماشي حرام الفرح. هو الانسان شحال ما ضبط امورك يعني داكشي عقلي. كاين بعض التقاليد هو كاين بعض التقاليد اللي خارجين. كان ما نغلطوش نعيمه الله يسمح لينا. كاين بعض التقاليد خارجين من الدين ديالنا حنا صراحة الله خايبين. ماشي تقاليد غير بحال تنقولوا غير ولف داكشي جايبين واحد العادة قديمة غير عادة هذه غير عادة وصافي. داكشي من الاحسن ما يكونش. انا واخا يعني شحال من مرة كنناقش مع ماما الدرجة وما كانت عندهم هذه الفكرة تيقول لها هذيك العادة هذيك راه غير عادة هذيك تنقول لك ما خدامش. والحمد لله ولاو تيستاجبوا. اييه كاع الله يجيبهم الذكرى بخير وعلى خير. امين يا اختي رب. نعيمه هادشي اللي انسانه نقولوا. طيبة، الله يجيب الله لكم يعاوننا الرزق. مساكن وخو معنا، الله يسهل عليكم والله يجيب مسكينه لكم وقفت معنا هي اختي الرزق. رابحه وفاطمة وحنا والناس كاملين. كنتسناو دار محبوبه ديالتنا وديال حنا واحد أختي المتتبعين، نعيمة، فوقاش وحنا تعزمنا؟ واحد، وحتى التليفون راه مشى ليا وديال المتتبعين لكم ماشي الحسن اللي عتقني. تبارك الله. الله يجيب لك الرزق. الضوء راه واخا. التليفون ما شاء الله الله. يجيب لك هو الرزق. عندي والله العظيم الا كنقول لهم طيحوا اي حاجة ما تطيحوش فيها التليفون. آه، هذا ملي كنفتح والله الا الحسن اللي دار لها تمسمانت. ملي كنفتح الله يجيب له الكاميرا الرزق ويسهل عليا راه الحسن. الله الا ما كانش الفيديو زوين ما كاع ما كاين والو. والله الا الحسن زعما كيختار الواحد بحال كيختار لراسو. انا شحال من البنات تنقول لها ما غير صبر راه آه. غنمشيو حتى للحاج. غتمشي. الحمد لله دزنا وصلت اختبار. وما كانش خصنا نكون مشى هذاك التليفون اللي فيه داك الخط. اسمع. هي خويا جاب شي تليفون مسكينه الفيديو. ما بقى فيه الحال شوف السي. ايه الله يجيب لك الرزق. قالت له حتى اجي خويا الحسن. لا انا قالت لي راه ما وشنو قال لي الحسن؟ ايوا قول لها راه فيه الخط. اسمع اش قال لي جمال، قال لي سمعني نقول لك الا ما شاركش الحسن ما تشريش. الله يعطيها الخير. راه الحق سيدي ربي اللي قال لي أنا الحسن جمال راه عزيز عارف قال لك داكشي. والله ايمان الدين. الله ديك يجيب الساعة لك مسكينه نعيمه باش تسخرنا قالت لك واحد 100 درهم تتقهوى، قلت والله ما شفت. الله يجيب لك الرزق. إيه، عادة زاني هو من جيبو المركوب. الله يجيب لك الرزق. ايوا صافي حنا غير واحد. الله يجيب لك الرزق. وخذوا راحتكم. الله يجيب لك الرزق. الله يجيب ان لك شاء الله الرزق. كواليس. الله يجيب لك الرزق. الله على يفتح خذوا عليك. كلشي ديالكم اختي. الله يجيب لك الرزق. لا لا الله يخلي وجوهك. شوف الطبيعة تبارك الله، وريهم الطبيعة. ماشي ماشي فيديو. مرحبا يا برطاجي لنا شي. اختي، انت الاولى بالله. برطاجينا. بارطاجي نعيمه قالت لها برطاجي. قولي بارطاجي. برطاجي. ودابا ما علينا غير نقول لكم مع السلامة. يلا متابعين ديال السلام عليكم.